هذا سؤال ما عندوش كاع المعنى تاعو. انا نقبل انا من برا يسيطروا على الاتحاد، ça va pas, non. Monsieur سيدي السعيد. Non, terminé. هاجم صبيحة اليوم بوهران عبد المجيد سيد السعيد وسائل الإعلام الوطنية، وذلك بعد سؤال حول عزم الكونفدرالية العالمية للشغل لفتح تحقيق حول الأموال التي استفاد منها الاتحاد العام للعمال الجزائريين والموجهة لتنظيم دورات تكوينية نقابية، ووصف الأمين العام للكونفدرالية العالمية تنظيم الإيجيتيا بالتنظيم الغير ديمقراطي. هذه النقابات على المستوى الدولي اللي يحبوا يسيطروا على النظام النقابي على المستوى الدولي، احنا قلنا هذو الحركة نكافحوهم. D'accord. نعم صح. باش ما يكون حتى تأويل او interprétation تاع الكلمة تاع الحركة مع الصحفي. لا لا. النقابة على المستوى الدولي اللي قالت la CIC دير 10 وقرص هي الاتحاد العام للعمال الجزائري. كما رفض سيدي السعيد الإفصاح عن موقف الإيجيتي الرسمي من مشاريع التنقيب عن الغاز الصخري بالجنوب. قلنا برزانه يتباع الصوف، سمعت؟ ما نجمش نخوفوا الناس، ما نجم نستعملوا الشباب باش كيما يقولوا il faut pas tromper la jeunesse. هذا واختتم بوهران اليوم فعاليات الملتقى الوطني الأول للمؤسسات الناشئة بحضور ثلاثة وزراء. On demande de licencier.